قنابل فوسفورية. وينك يا بشار وينك؟ لك الله لا يجزيك الخير، لك شوف ايش عم تعطينا. شوف ما عنا غاز، ما عنا غاز، انقطعنا من غاز، بدنا نقلي البيضات على القنابل اللي عم تبعتهم. القنابل اللي عم تبعتهم بدنا نقلي البيضات عليهم. يا ابن الحرام، الله لا يرحم ابوك، الله لا يرحم ابوك يا بشار، الله لا يرحم ابوك، الله لا يرحم ابوك. ايه يلا ايش بدنا نسوي؟ بقى غاز ما ضل عنا، بعد غاز ما ضل عنا، ما عندنا غير نقلي البيضات على عبي عبي. لحق لحق مرات على السريع، يلا لحق. عم هاي بتسوي الطبخة هاي، عم ما مفكرين على هيك. اعطيني معنا. يلا يلا براد الشاي، جهز براد الشاي على السريع ولد، براد الشاي، براد الشاي، ركض بسرعة. ايه ايوه، الله لا يرحم بيك. ايش بدنا نسوي؟